ايه؟ تعلمي تعلمي تعلمي. ايش تعلم؟ تعلمي. ايش بدك تعلمي سبعك وسبع خالتك. وين خالتك لسه نايمة عندكم؟ لا روحت. يلا يلا خليها تروح، والما نايمين نايمين نوم عندكم، نايمين نوم. مش فاهم مش فاهم انا بتروح. مين؟ لطيفة خالتي والله. قديش عمرها؟ قدك. أمانة. خير. ايش؟ شو الحكاية يعني؟ ضحكت. متجوزة ترى. قدي ومتجوزة؟ اه. قديش عمرها؟ بحكي لك، قلت لك هي انت 24 او 23 هيك. طب اسمعي، تلعب التحدي؟ ايه بعدين بتحكي لي تعلمي. ايش اتعلم؟ ايش اتعلم؟ تعلمي كيف الغزل. تعلم انت. ما هو اسمعي حدك. ما هو حدك. اقسم بالله بابا عارك. اسكت ولا حد نصر السلطة. كبسة. اسمعي اسمعي، انت اخذتي على الجو قبل شوي انه انا هذا انا قدام الناس بس بحترمك، اما هون بخبط على وجهك. شو؟ اوعك، انا قدام الناس ما بحكي حدك. هون دير بالك. يلا تأسفي. شكلك سكران. سكران سكران. انا باين على وجهي سكران؟ اه. تحت عيوني سواد. تحت عيوني؟ ايوه. انت تحت عيونك سواد، انا ما تحت عيوني شيء. نص ليش يا جماعة ال double. اخوان خدود هيك النصاح النصاح. اخوان ال double وال اخوان اسمعي حكاية والله حكاية ما راح تكون جلد وتزعليش، هيني بقول لك احكام صلخ. شباب ال double امان الله ال double يا رجال. يلا يا جماعة ال double ال double. أيوة. ال double ال double هيني ال double. بحكي. طب على الأقل كبسوا يعني، شو هذا والله؟ نفسي اكمل ال double يا بنت، شو هذا؟ ال double مالكم؟ انت خصم متهالك، خصم متهالك، نعم خصم تعبان. مالكم كبسوا على الأقل، كبسوا. شو؟ ايش فيه؟ اسمع بس اسالك سؤال. الله يحفظها الست الوالدة. شو طبخت لك اليوم؟ أمي؟ نعم. مقلوبة حكت لك. شو ايام طبخها؟ يعني بتطبخ احد اثنين كل اسبوع؟ مستحيل كل اسبوع، كم مرة بتطبخ بالاسبوع؟ يعني هو حسب عادي، يعني احيانا نطبخ 3 ايام، احيانا نطبخش بالمرة عادي، يعني حسب، فهمت؟ حلو. انا اصلا من الاول ما باكل اكل بيت، يعني دائما بطلب اكل جاهز دائما. جماعة تطلب لها صحيح. انا بحب الاكل الجاهز يعني اكثر، فهمت؟ ايش يا ناصر السلطي؟ يا جماعة كبسوا. اسمعي تحدي. حلو. شو التحدي؟ بس على شرط. الحكم راح يكون قوي. شو هو؟ معك معنا 4 ايام. تمام؟ قديش انت على الانستغرام؟ انا؟ 186. انت اذا قديش؟ انا 618. okay. 5 ايام. اذا وصلت انا نفس الرقم اللي انت فيه. حلو؟ دقيقة دقيقة راح. بس علقت ايدي. ايه ايش تحمست. okay سندعي تفكيري بس شوي. بدي بالله حط لي كتم لو سمحت شوي. حطيت لك كتم. قولي والله، قولي والله. قولي والله. مش ما فهمتش اصلا ايش بتهيألي يعني. معلش خليني اخلص بعدين بشد. سالي العوضي انا بعرفها وحافظها بصم، اذا حكت شعرها حكتين زيك مش حاطه كتم، حطي كتم. okay حطيت، يلا. تمام شباب، هيك حاطه كتم لانه لما تحط ايدها بثمها بتعرف انها توترت بزياده. شباب اسمعوا، اذا وصلنا بالاربع ايام 5 ايام نفس عددها، حلو، تعزمنا على العشاء. شو بحكي قاعد والله؟ مطعم راقي. ايش رايك ولا لا؟ لا صح؟ حاطه كتم ولا ايش؟ لا صح؟ انا خايف احكي لها اتهور، اكون متهور. لا صح؟ لا. ايش ولا لا؟ ولا لا؟ ايش رايكم؟ لا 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 يا زلمه تخربطونيش، انت معي ولا مع مين؟ ايش؟ تمام okay، افتحي افتحوا لي. خلاص؟ احكي. 5 ايام. اذا انا وصلت نفس الرقم اللي انت فيه بالانستغرام بتعزميني بارقى مطعم بالاردن، واذا انت وصلتي 700,000 بال5 ايام. لا انا ما بوصلهم 5 ايام. ولا انا بيومين بوصلهم. ايش قصدك يعني انه احنا ايش؟ لا هلا في فرق بالارقام، لانه هلا انت اذا جبتهم ب5 ايام بكون نفس الفرق بيني انا وياك اذا انا جبتهم بيومين، لانه انت اكبر رقم. ايش الشباب؟ صح فرق كبير. طب 650، هيك هيك بتكون متساوية، هيك متساوية. يعني بيومين، بيومين صرت 650؟ لا شو من يومين تجيب 650؟ مستحيل، ب4 ايام. ولا طيب. وانت اذا وصلتي 720. بالله؟ ايش؟ okay طيب 720. okay وانا 650. okay طيب شو بصير؟ إذا وصلت إيش بصير؟ حط لي كتم لو سمحت شوي. يلا. نسيت أنا. هو مستحي يعني، مش مستحي يعني الوش. وقف مخي ساعدوني. تمام، افتح افتحي. إذا افتحي. إذا احكي. وصلتي، إذا وصلتي حلو، بعزمك، بعزمك بأي مكان بدك إياه. وإذا أنا فزت، وإذا أنا وصلت بتعزميني بأرقى مطعم بالأردن. مش مطعم، أنت بتعزميني بمكان حلو. okay. قولي والله. والله شو؟ قولي أقسم بالله. أقسم بالله. ما هو دقيقة، من العواصف ولا بسيارتك؟ ما هو أنا ما بسوق هلا. أنا بس صح بتسوق. بنروح بأم العواصف. بس بدي أقول لك شغلة، بس فيها مشكلة. الشباك اللي عند السايق ما بيفتح. مش شرط إنه الشباك ما يفتح. okay. وفي كمان مشكلة صغيرة. الجنط اللي على اليمين مشعور، يعني بأي مشوار ممكن أنفخه شوي، ما بينفخ. عادي. ال gear بيطلع بإيدك عادي، يعني إنه لما أحط gear، يعني أحط أول، يعني مرة طلع معي دابوت طلع عادي، بس بتمشي يعني في عادي. عصاية. فهمتي؟ بس فيها كمان شغلة صغنونة يعني. مكسور. بس يعني انت عادي بتقعدي ورا، يعني انت بتحبي يعني. okay. وخلص. بس هو خلص هذول المشاكل الكبيرة، المشكلة الصغيرة انا مش مرخصة. okay. البنزين علي ولا عليكي؟ علي. انا هذاك اليوم غيرت لها ترمبة، فيش بنزين. يا اخوان فيها بريكات والله مرة فلتن ورجع عادي طبيعي، يعني ان شاء الله ما بيفلتن. انا ما راح اشد اصلا، ال system شغال حلو، الغمازات مش شغالة. يعني ما احنا شو بدنا بالغمازات اصلا؟ احنا اذا بدنا طلعنا في السيارة شو بدنا بالغمازات؟ يعني المهم تمشي. okay. يعني خلاص.